السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، إزيكم عاملين إيه؟ يا رب تكونوا بخير، أهلًا وسهلًا بكم في حلقة جديدة وقوية من استشارة تصميمات، وحلقتنا النهارده بصراحة فيها جزئين 3 مميزين كده هاقول لك عليهم بشكل سريع، وأول جزء معانا وهو إن في فقرة جديدة كده انضافت بلغناكم بيها على الcommunity بتاعنا، هتلاقي كل اللينكات موجودة تحت في الdescription إن في فقرة اسمها فقرة الask هتكون موجودة في كل الحلقات سواء استشارة تصميمات أو إن شاء الله، إن شاء الله الفيديوهات اللي هي في نُص الأسبوع ديّة هتلاقيها موجودة إن شاء الله في آخر جزء من الحلقة قبل السلام اللي بتكون موجودة، ف إن شاء الله تبقى تسمع السؤال وتفهم بقى الدنيا ماشية إزاي النهارده في آخر الحلقة، وهاستنى منكم كومنتاتكم بالإجابة عليها. تاني جزئية علشان أنتم حبايبي وربنا يعلم أنا باحبكم قد إيه، ففي extension أنا عرفتها الأسبوع دوّة وهي extension حرام blur extension بس عبارة عن إن أنت بتفعّلها على البراوزر بتاعك سواء كان Chrome، Opera، GX أيًا يكن البراوزر اللي أنت شغال عليه، بتشغّل على الextension وأنت بتلِف على السوشيال ميديا، بتلِف على اليوتيوب لو أنت بتفتح من هناك يعني، بتلِف على أي حاجة حرفيًا، هو مجرّد ما بيلاقي صورة بنت، صور ممكن تكون فيها حرمانية، بييجي عامل لك عليها blur طبعًا في بعض المشاكل البسيطة اللي فيه، بس هو بصراحة extension يستحق التنزيل، فنزّله وجرّبه بنفسك. وخلّيني ما أطوّلش عليكم أكتر من كده، لو لسه ما عملتش subscribe انزل اعمل subscribe وفعّل زر الجرس ودعمني بلايك وcomment ضروري ما تنساش حتى لو بكلمة حلوة كده. وعاوزك تركّز معايا جدًا، فنجان القهوة التمام ويالّا بينا يا أيها الفنان. والتصميم الأولاني معانا من محمد جمعة، ومحمد هنا جاب لك بنت مسترخية خالص بتشرب نعناع إزيس وبُص والدنيا يعني خلاص شوية هتخش تنام أنت فاهم، من جمدان النعناع اللي حقق لها فعلًا الهدوء والاسترخاء، بجد تسلم إيدك يا محمد، وخلّينا بشكل سريع نقوله إيه اللي ممكن يحسّن من التصميم أكتر وأكتر، وكان إيه مطلوب من الbrief النهارده. المطلوب أولًا من الbrief النهارده إن أنت تعرّفني أو تورّيني الاسترخاء زي ما محمد مورّيني كده في التصميم اللي قدّامنا دوّة، وفي نفس الوقت إيه تورّيني المنتج كده من تحت لتحت، ما كانش مطلوب خالص إن أنت تبرز لي المنتج أو المنتج يكون واضح أوي، بس تعرّفني بالidentity بقى بألوان الbrand بالمنتج نفسه زي مثلًا ما محمد حَط المنتج هنا عندنا، مثلًا مثلًا عملت كوباية حطيت الlogo أو الجزء اللي بيبقى نازل من الفتلة مثلًا بتاعة إيزيس مثلًا، كل ده بيفرق معايا وكل ده هيضبّط معايا التصميم. فما كانش مطلوب منّك إن أنت تfocus على المنتج، في ناس جابت المنتج وحطّتها بس في التصميم، طبعًا ده ما كانش مطلوب خالص. أنت محتاج تورّيني إيه الفايدة أو أنا هاشتري المنتج ده ليه، أو إيه اللي هيعود عليّا لمّا أشتري المنتج ده. وبس كده كان هيطلع لي تصميم لذيذ زي اللي إحنا شايفينه قدّامنا ده. هنا يا محمد أنا بس ممكن أنتقد حاجات بسيطة خالص في الدمج اللي حاصل هنا، لإن هو تقريبًا التصميم عبارة عن دمج ديّة بس في الصورة، إن ما كانش في تفاصيل صغيرة تانية مش واخد بالي منها والّا حاجة، وهاقول لك على تعديلات بسيطة كده هتضبّط الدنيا. أول حاجة خالص عندنا وهي خلّينا ناخدوها بشكل مقارنة أكتر يعني، لو بصينا هنا مع بعض هتلاقي إن الزرعة اللي محطوطة ديّة الshadow بتاعها already كان في الصورة، فبُص عامل إزاي الcontact shadow مثلًا نَفْسه عامل إزاي، الcast عامل إزاي، الدنيا ماشية إزاي، وتعالَ نبُصّوا هنا الدنيا ماشية إزاي، هتلاقي الموضوع مختلف تمامًا. بدايةً من إن ده لونه أسود وده واخد tone من السطح اللي نازل عليه زي ما إحنا بنقول كده كل مرّة، انتقالًا طبعًا أنت يعني جِبت نوعًا ما التلاشي اللي هنا ده نوعًا ما بشكل حلو بالtilt shift تسلم إيدك جميل جدًا، بس كنت محتاج بقى نفس محاكاة لنفس الshadow ده هنا، كان حرفيًا هينقل الدمج ده لحتّة تانية. النقطة التانية وهي إن أنت تعمل بقى شوية burn بقى من هنا كده يا صديقي، burn خفيف مش لازم تقفلها جامد خالص يعني، علشان زي ما أنت مثلًا عامل هنا كده علشان تدّيني بقى إيه، استقرار في المكان نفسه أو المكان نفسه يكون واضح. برضه أنا ملاحظ إن أنت كان في عندك لسعة في الأرضية، فطبعًا عكستك هنا في الدمج، أنا عارف والله الله يعينك، بس كان ممكن إيه، تضبط لي الshadow ده. النقطة بقى الأهم بقى من كل ده ونختم بيها نوعًا ما التصميم بتاعنا، وهي فكرة ترتيب العناصر في التصميم بتاعنا. فإحنا عندنا مثلًا البنت ديّة وهي ماسكة الفنجان ده أو يعني المَج ده، اتجاهها باصص للاتجاه ده، تمام جدًا، عظيم. في نفس الوقت إحنا عندنا الtext نازل أو مرمي تحت، أنت اجتهدت في الtext وتسلم إيدك عليه، بس يعني كنت حاسس إن مكانه ممكن يكون أفضل من كده. فحاجة من 2، يا إما نعكس البنت بالفنجان بالدمج بتاعنا كله، وتكون مثلًا باصة في الاتجاه ده، ونحط جرعة هدوء هنا في التصميم، أو على نفس الوتيرة بما إننا مزنوقين في المكان ده، إن إحنا ناخده جرعة هدوء، نرجّعه البنت ورا شوية، المنتج نفسه بدل ما هو هنا هيكون مثلًا في الجزء ده من التصميم، ونكتبه هنا جرعة هدوء.
بس كان التصميم هيعمل لك مثلًا leading lines من هنا للبنت نفسها إن هي باصة في الاتجاه ده، فهتكون الfocus أكتر كمان على جرعة هدوء، والتصميم في نفس الوقت هيكون مضبوط، لكن in total التصميم لذيذ جدًا، جدًا يا محمد، وبالتوفيق ليك في التحديات اللي جاية. والتصميم اللي بعد كده معانا من خالد أحمد، وخالد هنا راح قال لك جرعة هدوء يبقى طبيعة بقى وrelaxation، وطبعًا لوجو إيزيس أصلًا فيه اللون الأخضر، فإحنا هنوظّف اللون الأخضر في الطبيعة، وراح جاب لك بقى واحدة model كده ماسكة كوباية النعناع قاعدة باصة للكاميرا في نُص الطبيعة، قدّامها الباكيت أو العلبة بتاعة المنتج بتاعنا، براد بتاع نعناع. بجد، بجد تسلم إيدك يا خالد، وخلّينا بشكل سريع نبُص على العظمة ديّة، يعني إيه اللي ممكن يحسّن منها أكتر وأكتر. وبدايةً وبسم الله الرحمن الرحيم، أنا عجبني جدًا بالمناسبة يعني النطورة اللي حصلت هنا للعناصر اللي طايرة. الأول كان بيبقى في مشاكل اتكلمنا عنها كتير، الناس بدأت تهتم بيها، تسلم إيدك عليها، بس كان ممكن توضّحها أكتر، بس هي حلوة، يعني أنا ما عنديش مشكلة معاها إلا إن أنت ممكن تخلّيها أكتر احترافية في إن أنت تطلّع لي مثلًا دي من الكادر، إن أنت مثلًا تاخد دي تنزّلها لتحت، فاهم إزاي؟ إن أنت مثلًا تاخد دي تطلّعها فوق على سبيل المثال، بحيث إن أنت تسِد بس الأماكن اللي فيها فراغات، أنت بتستخدمها للتحقيق برضه جنب الدبس إن أنت توزن التصميم أو إن أنت تضبّط التصميم أكتر وأكتر. ف اعتراضاتي البسيطة بقى اللي هتكون موجودة فعلًا على إن مثلًا المنظور بتاع الصورة مش مضبوط، فالترابيزة مثلًا مش ماشية مع الbackground اللي هي ورا خالص، تحس إن الترابيزة محتاجة تكون ميّالة لتحت أكتر سيكة، أو إن أنت مثلًا تطلّع الترابيزة لفوق أو إن أنت تكبّرها، في كذا طريقة ممكن تتعمل بيها القصة ديّة. وبرضه عندي مشكلة بسيطة مع تفريغك للإزاز هنا ما كانش أحسن حاجة وما كانش أنسب حاجة، أعتقد إن أنت عندك أحسن بكتير من كده يا خالد. لو عندك مشكلة فيها ما فيش مشكلة إن أنت إيه، تروح تسيرش عليها وتوصل لحلّها. كنت مستني بقى جنب البراد وجنب إن في أصلًا already شمس نازلة من الجنب ده كده، إن أنت تدّيني بقى reflections صفرا كده على الأرضية، ده بقى الاحتراف بقى، إن أنت إيه، تدّيني الreflections اللي بتطلع في التصوير في الكاميرات الاحترافية مثلًا أمّا تيجي تصوّر عنصر في الشمس، فلو في إزاز بتلاقي في انعكاسات بنفس لون العنصر اللي جوّه الإزاز على الأرض، دي بقى اللي كنت هتجيب فيها إيه، من الآخر. فبجد حرفيًا كانت هتكون عظمة، وعظمة، وعظمتين كمان. الmodel اللي أنت اخترتها بصراحة رايقة، عجبني أوي إنها محجبة، بجد، بجد بدأتوا تبدعوا في حتة إن أنتم تهتموا بالحجاب وإن أنتم تحجبوا الmodel، بجد عاش، اهتم بيها في شغلك كمان، مش بس إيه في التحديات بتاعتنا. هادّي لك بقى انتقاد سريع كده وهي لوجو إيزيس لو كان جه هنا، تمام، يعني ده بقى الحل بقى، وجرعة هدوء كانت جات هنا، وهيبقى عندك مساحة لتحت تطلع بدول بقى لفوق شوية جوّه التصميم بتاعك، مثلًا على سبيل المثال يكون المنتج نفسه والجزء ده يكون هنا. طب ما في حتة هتبقى فاضية هنا، أنا أصلًا already ما فهمتش دي عبارة عن إيه جنب الترابيزة اللي قدّام ديّة. فأنت لو أصلًا ديّة تكملة للترابيزة من تحت، فكان لازم تطفيها لإن ما فيش مصدر إضاءة واصل لها، وده اللي باين من الجزء الأسود اللي موجود هنا ده. ف كنت هتطلع بالدنيا دي كلّها وتبدأ تدّيني مثلًا جزء أسود تحت، وعشان ما يبقاش فاضي مثلًا على سبيل المثال تكتب الرقم الضريبي، وتكتب الرقم تحت كده، كان هيودّي لك التصميم في حتّة تانية، لكن already التصميم جميل جدًا، جدًا يا خالد وتسلم إيدك. والتصميم اللي بعد كده معانا من أحمد صلاح، وأحمد هنا جاب لك يعني واحدة سِت بيت قاعدة مسترخية خالص والعيال حواليها اللي بتعيّط واللي ماسك ميكروفون وبيزعّق عارف أنت الدوشة اللي بتحصل لمّا عيال أختك ييجوا كده؟ بالضبط. فهو بصراحة وظّف لنا الbrief بشكل جامد ولذيذ جدًا وفكرة creative جدًا، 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 تسلم إيدك يا أبو حميد. خلّينا بشكل سريع نقوله إيه اللي ممكن يحسّن من التصميم أكتر وأكتر. هو بدايةً أنا عارف إن أنت عملت المقاس الأول بالعرض، وبعد كده رُحت حاولت تضبّط المقاس عشان تعرف تشارك في الbrief لإن أنت اتلخبطت في المقاس. لكن دي طبعًا كانت مشكلة وعقبة كبيرة، إن أنت المفروض لمّا تيجي تبدأ تشتغل على brief جديد أيًا يكن كان استشاري التصميمات، كان brief للشغل، لازم تكون عارف مقاسك مضبوط الأول، عشان بناءً عليه هتبني الcomposition وهتبني الelements اللي هتكون موجودة في الbrief. فالتصميم اللي قدّامي أنت عملته بشكل جميل جدًا، مجهود رهيب أصلًا من الshadows اللي موجودة، للدمج أصلًا دي model already شُفتها سرِّشت عليها ووصلت لها، أنت عملت مجهود محترم ومجهود جميل جدًا، بس كنت محتاج نحس إن التصميم مليان أكتر، فاهم قصدي؟ أو يكون يعني في حاجة تشد أكتر من كده. طيب إزاي حاجة تشد أكتر من كده؟ بدايةً كده يعني حسيت إن أنا محتاج يكون في شوية contrast أكتر في الصورة، يكون في توزيعة العناصر مثلًا أو في دِبْس أكتر من كده.
أنت already جايب أوضة فاضية خالص ولا فيها حتى عفش ولا فيها أي حاجة خالص، غير إن في سِت قاعدة على الأرض عشان توصّل لي الconcept. طب فين الrealism اللي في الموضوع، فين إن في أصلًا دي شقة فعلًا وفي سِت بيت قاعدة بتشرب النعناع بتاع إيزيس على الأرضية، فين القصة ديّة؟ مش موجودة، غير إن أنت بتوضّح مشهد معيّن واهتميت بالvisual بتاع المشهد، لكن ما اهتميتش بالbackground مثلًا على سبيل المثال، تمام؟ عملت عظمة، كمّل العظمة، العظمة دي هتفرق معاك جدًا لو نزّلتها على الBehance على سبيل المثال. كان عندي اقتراح لذيذ إن أنت مثلًا على سبيل المثال كنت تجيب مثلًا في الجزء ده كده كنبة الست قاعدة فوقيها والأولاد دول مثلًا قاعدين بيلعبوا حواليها وعاملين دوشة وعاملين قصة كده، فكنت ساعتها هتملى لي المشهد في المقام الأول. وعلى فكرة ممكن بالمناسبة إن الولد ده يكون ورا الست بشكل مباشر والبنت دي تكون ورا الست بشكل مباشر وتكبر بالمشهد كُلّه لبرّه، فتقرّب أكتر، فتملى الكادر بتاعك في التصميم، فده كان هيفرق معايا جدًا. النقطة التانية وهي بما إنّك ما عملتش contrast في التصميم، فالcontrast كلّه رايح على الكلمة نفسها، جرعة هدوء اللي موجودة في الdesign. فكان المفروض طالما أنت رُحت عملت عليها تركيز قوي كده، تهتم بيها أكتر من كده. أنت عملت فيها شغل لذيذ وجرعة هدوء، وأنت حاولت تعمل بقى الشيبات بتاعة الصداع بقى اللي أنت ضايفها هنا ديّة، حاولت تعمل shape هنا توزّعها بشكل لذيذ، مجهود يُحترم. وكلّنا عندنا مشكلة في الtypography، ما تقلقش، أنا مش باقول لك إن أنت عندك مشكلة، ما حدش عنده المشكلة دي المفروض تحلّها، إحنا كلّنا عايزين نحلّها. بس بما إنّك يعني تطرّقت لنقطة زي كده، يا تحل الdesign كلّه، يا تهتم بtypography يشد، فساعتها هتحطّه لي بالشكل الكبير اللي هنا ده كده، فتملا لي الcomposition فعلًا. فهاعتبر الtypography جزء من الdesign، يعني جزء الdesign هو اللي جوّاه، فاهمني قصدي؟ يبقى التركيز على الtypography جنب الvisual اللي أنت ضِفته، ساعتها هتتحقق الحتّة اللي إحنا بنتكلّم فيها. النقطة التانية وهي ما كانش ليها لازمة الshape الكبير أوي، لإن الأبيض نَفْسه شادد العين، فهو تقيل أوي على عيني إن أنا أشوف الshape اللي وراه ده. فكان ممكن تضيف الlogo زي ما هو. عندك مشكلة أصلًا مع أي logo، حاول تفرّغه وتدّي له مثلًا color overlay أبيض مثلًا، فتلوّنه بالأبيض، فساعتها هيكون واضح معانا في التصميم بتاعنا. لكن بجد والله حقيقي التصميم in total لذيذ. لاحظت برضه نقطة بقى في حتّة الدمج بقى هنا، مثلًا الshadow مبكسل شوية، واضح إن أنت لعبت فيه كتير، فمحتاج إن هو يتضبّط. نفس النظام، أنت رامي shadow على إزاز ووراه مَيّة، بيكون خفيف جدًا، وهو الcontact shadow بيكون خفيف أوي، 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 لإن أصلًا already الإزاز بيعدّي الضوء، فمش هيحصل فيه shadow قوي، فاهمني؟ فحتى لو في shadow بيكون من نفس لون المشروب، وهيبقى contact shadow بس، ده في المقام الأول. عايز تضيف وتحسّن أكتر، ادّي reflections ليها على الإزاز، ده لو هي بعيدة شوية صغيّرين، ممكن يكون في reflections، غير كده لأ، ما فيش الإيه، الshadow. لكن بجد والله in total التصميم حلو أوي، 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 وتسلم إيدك يا أبو حميد. والتصميم اللي بعد كده معانا من خالد شايع، وهنا خالد راح قال لك إيه بقى، أنا هاجيب لك موديل قاعدة على الكنبة في بيتها، قاعدة تشرب فنجان النعناع بتاع إيزيس، ومسترخية بقى ومستمتعة باللحظة وعايشة حياتها خالص، ونكتب لك جرعة هدوء وهاحسسك بالهدوء. وفعلًا بصراحة حسستنا بالهدوء بشكل جميل جدًا، جدًا يا خلود. بشكل سريع خلّينا نقوله إيه اللي ممكن يحسّن من التصميم أكتر وأكتر. وبدايةً وبسم الله الرحمن الرحيم، عبّرت لي عن إيزيس عن طريق إن أنت حطّيت لي المنتج على الترابيزة قدّامها، بس للحظة تحس إن المنتج ضخم. طَب الإحساس ده جاي لك منين؟ لو بصّينا على المنتج اللي قدّامنا ده كده، هتلاقيه كبير جدًا بالنسبة للبراد اللي وراه، ففي يعني contrast رهيب في الحجم ما بينه وما بين البراد، رغم إن الاتنين في نفس المكان. طيب هل الحجم ده already في الحقيقة قريب من حجم البراد؟ أكيد، أكيد، أكيد لأ. فإحنا محتاجين نخلّي في تناسب ما بين الاتنين. النقطة التانية إن أنت حطّيت أصلًا المنتج نفسه في حتّة out focus، أنت عامل لها blur واضح أهوّة، يعني أنا ملاحظه من هنا ما بين الcontrast ما بين هنا وهنا في blur على الترابيزة. فكان لازم، لازم، لازم إن أنت عايز تضيف منتج زي كده، يا تحطّه في حتّة فيها focus عشان تخلّيه واضح زي ما أنت عامل كده، يا إمّا تعمل له blur بنفس الblur بتاع الترابيزة. ما فيش حاجتين في نفس الوقت. فيا دي، يا دي. plus إن في برضه saturation هنا تحسّها أعلى شوية بالنسبة للsaturation بتاعة العلبة، فمش ماشيين مع بعض. برضه كمان هنا هتلاقي في saturation أعلى وأعلى عن بتاعة الترابيزة عن العلبة، فالsaturation بتاعة التصميم متفاوتة، مش شبه بعض. عجبني أوي الtypography اللي أنت ضِفته، شكله لذيذ نوعًا ما، بس بما إنّك هدوء وكده، فمحتاج إن أنت تروح للشيبات الناعمة، مش الشيبات الخشنة اللي إحنا شايفينها قدّامنا في التصميم. يعني دي براشية تقيلة أوي، كان ممكن تشوف أي برشاية ناعمة تانية تكون عاطية لي الهدوء والنعومة ديّة،
كانت هتفرق معايا جدًا، plus إن اللوجو طالما English متفقين إن هو يكون يا هنا يا إما هنا من التصميم، لكن ما يترميش يمين كده. الshape برضه اللي وراه ما كانش ليه أهمية أوي، كان ممكن نستغنى عن الshape كان هيبقى أفضل بكتير معانا، لكن in total التصميم لذيذ جدًا، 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 وتسلم إيدك يا خالد. والتصميم اللي بعد كده معانا من أميرة ماهر، وأميرة هنا جابت لنا المنتج في نُص التصميم كأنه hard sale بشكل واضح جدًا، وطبعًا ده مش مطلوب يا أميرة، نركّز في التفاصيل الصغيرة. وراها سِت خاصة باليوجا بقى، عارف الناس اللي هي بتسترخي ديّة، وفي حاجات طايرة وراها من الشجر مثلًا أو ورق الشجر، فبجد تسلم إيدِك لذيذ جدًا. خلّينا بشكل سريع نقوله إيه اللي ممكن يحسّن من التصميم أكتر وأكتر. هو بدايةً منين ما تستخدم فيكتور كمّلها فيكتور. مثلًا الفنجان اللي تحت الrealistic ده عايزينه vector بحيث إن هو يكمّل المشهد بتاعي. النقطة التانية بما إنِّك طيّرتِ المنتج بالشكل اللي قدّامنا ده، فما كانش ينفع يعني تقعّدي الست اللي ورا ديّة وتعملي لها shadow، فكان المفروض تخلّيها هي كمان طايرة. لكن in total التصميم لذيذ جدًا، جدًا، جدًا يا ميرا، وبالتوفيق ليكِ في التحديات اللي جاية. والتصميم اللي بعد كده معانا من محمد مدكور، ومحمد هنا جاب لك البنت واقفة في البيت بتاعها ماسكة المنتج بتاعنا بتاع إيزيس للنعناع، وواقفة بتتصور مع جو بقى من إيه، يعني كانت الconcept هنا الرئيسية بتاعة محمد إن هو جاب لك عبد الحليم ورا، الست هنا قدّام بتاع، فاللي هو إيه، واحدة صاحبة مزاج، فالمزاج بقى والروقان ده بتاع إيه، بتاع إيزيس. فهي الفكرة يعني مستخبية شوية، بس تسلم إيدك عليها بجد، تسلم إيدك يا محمد. خلّينا بشكل سريع نقوله إيه اللي ممكن يحسّن من التصميم أكتر وأكتر. وبدايةً كده وبسم الله الرحمن الرحيم، حسّيت إن الbackground كبيرة أوي بالنسبة للforeground اللي هي البنت، plus الforeground اللي هي يعني الترابيزة هنا أو الدرج اللي موجود هنا. وبرضه بالمقارنة بالنسبة لأحجام الدرج مع البنت، في نسب مش مضبوطة شوية، plus المقارنة ما بين حجم المنتج نفسه ده، أنا ما شُفتش الصراحة المنتج الحقيقي شكله إيه أو حجمه كبير قد إيه أو صغير قد إيه، لكن حجم المنتج ده مش هاقول لك بالنسبة للبرواز، هاقول لك بالنسبة الفنجان اللي هي بتشربه أصلًا، اللي هو بالنسبة للإيد مثلًا لو أنا ماسك مثلًا بإيدي كده، فالمفروض يكون أكبر شوية، حسيت إن هو صغير خالص بالنسبة للجزء ده، فكنا محتاجين إن إحنا نكبّره كscale بحيث إن هو يتناسب حتى على الأقل مع الفنجان، لإن كده أنت مطلّع لي الفنجان ده كإنه يعني صينية شوربة أو سلطانية شوربة، فإحنا محتاجين نصغّره شوية. يا إمّا بقى أنت قاصدها، يعني دي نقطة تانية، إن هو من حلاوته مثلًا فهي عملتها في حاجات شوربة يعني. بقى تسلم إيدك، الفكرة لذيذة بصراحة وجميلة. هاقول لك بس يعني جنب الحجم بتاع ديّة، ممكن نهتم أكتر بإن إحنا نطفي اللسعات اللي موجودة هنا. ممكن تكون اللسعات دي موجودة بسبب إن أنت إيه، مثلًا عطيت إضاءة ومع الblend بتاعها مثلًا linear dodge مثلًا add أو أي حاجة زي كده، فعطت لك اللسعة اللي موجودة دي. فممكن تلغي خالص أو تخِف الإضاءة مثلًا ببرشاية، بmask، بأي حاجة كده من الجزء ده من التصميم. ممكن تدّي شوية إضاءات صفرا من هنا مثلًا، توازن لك بقى شكل التصميم واللون العام بتاع التصميم. عجبني الأخضر اللي موجود في الbackground بالمناسبة. وبس مش هاطوّل عليك أكتر من كده، لكن أنت التصميم بتاعك لذيذ وتسلم إيدك يا محمد. والتصميم اللي كان معانا من أسماء صلاح، وأسماء هنا جابت لنا الاسترخاء في أبهى صورة، وجابت لك واحدة ماسكة المنتج بقى وبتاع وبتشرب ومسترخية ويعني عايشة اللحظة بقى. فبصراحة تسلم إيدِك يا أسماء. خلّينا بشكل سريع نقوله إيه اللي ممكن يحسّن من التصميم أكتر وأكتر. وبدايةً وبسم الله الرحمن الرحيم، طبعًا عجبني فكرة إن أنتِ بقى اهتميتِ بالtypography شوية، بس لسه لا زال عندِك أحسن وأحسن. حاولي تركّزي أكتر وأكتر على إن أنتِ تحسّني في الtypography أكتر، plus اللون الأخضر ده يعني مش متناسب. أنا حاسس إن إحنا عاملين أخضر وأصفر وأبيض، في زحمة في الألوان، فكان ممكن نهتم بس بلون واحد نشتغل عليه في الtypography أو لونين بالكتير، لكن ما نبعدش بقى ل3 ألوان و4 ألوان وكده. النقطة المهمة بقى عندنا وهي إن المنتج هنا كبير جدًا بالنسبة ل المشروب نفسه أو الكوباية نفسها. فأنا ملاحظ إن الحلقة بتاعة النهارده في كمية مشاكل في النسب رهيبة. نهتم بالنسب بقى يا شباب، نتخيل التصميم في دماغي الأول قبل ما أشتغل عليه. فمثلًا الحتة ديّة في المكان ده متناسبة بالنسبة لحتة تانية ورا شوية. آه، تبدأ تبني التصميم في دماغك وأنت شغال هيبدأ يضبط معاك. فلمّا تيجي تحط مثلًا منتج زي ده هنا، تبدأ تتخيل ده بالنسبة للفنجان طبيعي، لأ كبير، فتبدأ تصغّر شوية. طب هو دلوقتي صغِر بالنسبة الترابيزة، الترابيزة ممكن تمشي، ممكن ما تمشيش، لأ تعالَ نكبّر الترابيزة. ابني التصميم وبعد كده ابني بقى إيه، الإضاءات والshadows وابني الcomposition بتاعك الأول. النقطة التانية يا أسماء وهي فكرة البَكسلة، لإن أنا لاحظت إن الدنيا عندِك مبكسلة شوية، سواء في الكوباية
سواء في ال بتاعة إيزيس نفسها اللي هي اللي بتنزل منها ديّة، سواء في البنت، كل ده فيها باكسلة. طب إيه الحل؟ عندِك في موقع freepick بيدّي لِك upscaler في free وفي premium. عادي استخدمي الfree في مرّة أو مرّتين، اعملي كذا account وعيشي حياتِك عادي كلّنا بنشتغل كده، واعملي upscale للبنت هيخلّيها لِك حتى لو هي AI هيخلّيها لِك realistic شوية. لو فيها بَكسلة هيدّيها لِك بhigh quality أكتر، هيضبّط لِك الدنيا أكتر وأكتر. في بعض الناس بتهتم إن هي تعمل finishing بيها في الآخر، ما فيش مشكلة برضه ممكن بعد ما تخلّص التصميم بتاعك، شيل الtypography، شيل الlogo، شيل الحاجات اللي هي بتكون تكميلية أو التفنيشة، وادّيها للfree pick، خُد الصورة وابدأ mask بقى، شيل الحاجات اللي هي مثلًا ما لهاش لازمة، الحاجات البايظة، الحاجات اللي أنت عايزها بنفس تفاصيلها بالضبط. وضيف الoverlays زي ما أنت عاملها، وكل سنة وأنت طيب خلّصت التصميم. دي فكرة برضه ممكن تكون لذيذة. آخر حاجة خالص عندنا أسماء ممكن أنتقدها، وهي فكرة الدخان اللي هنا ده. فده دخان تقريبًا بتاع حرايق، اللي هو مثلًا في حاجة بتولع أو حاجة زي كده، فمحتاجين دخان يكون تاني ناعم كده مثلًا يدّيني الهدوء بتاع إيزيس. لكن أنتم التصميم بتاعِك لذيذ جدًا يا أسماء وتسلم إيدِك. ونختم بآخر تصميم معانا من ساجدة جميل، وساجدة هنا يعني ما شاء الله عملت لنا تصميم بالكامل من الAI، بيّنت لنا مهاراتها في الtypography الجميلة بصراحة. بجد تسلم إيدِك على الtypography لذيذ أوي، أوي، أوي. يمكن عندي بعض الاعتراضات إن هو مش متماشي مع الlogo أو الidentity بتاعة إيزيس، بس يعني أظن لو أنتِ وصل لِك المعلومة من اللي إحنا اتكلمنا عنه قبل كده، بفكرة إزاي الtypography بتختاري الfont اللي أنتِ بتستخدميه، إزاي بتطلّعي حاجة بتكون متماشية مع الهوية البصرية من الحلقات اللي فاتت، هتوصل لِك الفكرة، هتضبط لنا حاجة جامدة جدًا بجد. وهو بصراحة يعني لوحده لذيذ جدًا. تعالي بقى نتكلم عن فكرة الAI، وأنتِ أثبتِ لنا النهارده إن الAI ما ينفعش ياخد مكاننا، يعني بدايةً كده. هو الصورة كاملة معمولة بالAI، حتى البنت باين أوي إن هي معمولة بالAI، سواء من عينيها، سواء من الtexture بتاع الوش. كل التفاصيل اللي فيها باين أوي إن هي AI. طب ما الناس بتستخدم AI. بُصّي، هو الناس بتستخدم الAI بالشكل اللي يفيدها. طيب لو البنت طلعت بالشكل اللي قدّامنا ده، باينة أوي إن هي fake، فإحنا بنشيل البنت أو نعمل لها مثلًا بالPhotoshop لو أنتِ مشتركة generative fill، ونشيلها خالص من التصميم بتاعنا، ونبدأ نضيف موديل تانية تبين لي بقى شغل أنا بقى، تبين الاهتمام بالتفاصيل والشغل الجامد اللي أنا عامله. النقطة التانية، بما إنِّك عملتِ التصميم كلّه بالAI، فأنتِ رُحتِ استسهلتِ وضفتِ logo إيزيس هنا وlogo إيزيس هنا وخلاص. لكن على العكس تمامًا، المفروض الحاجات دي جزء من الهوية بتاعة إيزيس. شكل مثلًا الفتلة بتاعة النعناع نفسها، شكل البراد لو هو عندهم أصلًا براد وفيه logo زي كده، المفروض أصلًا لو ما عندهمش فتشيلي ده خالص، مش عايزينه. مثلًا تشيلي البراد كلّه وتضيفي العلبة بتاعة إيزيس مثلًا على سبيل المثال، لكن هو التصميم مش مطلوب فيه كده، فما فيش مشكلة. برضه آخر حاجتين خالص، وهي الlayout في التصميم بتاعنا. أنا حاسس إن إحنا طلعنا برّه، وده فعلًا إحنا قايلين التصميمات اللي هي 1350 في 1080 بنعمل لها margin 60، وبندخل جوّه بقى بالlogo شوية، مثلًا يكون هنا في التصميم بتاعنا. برضه الtext بتاعنا اللي ضفناه يكون يا إما هنا من التصميم أو هنا في النُص، بس عشان خاطر ما يخشش على الكوباية، فممكن أخلّيه هنا في الجزء ده من التصميم بتاعي. برضه نفصل الtext عن بعضه، ما يكونش لازق في بعضه كده بالشكل اللي قدّامي ده. أصلًا حتى الأرقام مش مضبوطة، يعني هي معكوسة، بس إحنا المفروض نضبّطها أكتر. بدل ما نكتب الهاتف نضيف علامة التليفون اللي هي السماعة مثلًا في دايرة، ونكتب جنبها رقم التليفون نفسه، فكان هيضبط. أو الأحسن والأحسن تخشي على الpage بتاعتهم، تشوفي بيعملوا الlayout شكله إيه، وتاخدي نفس الlayout، ما عنديش أي اعتراض. أو تعملي حاجة أحسن، ما عنديش برضه أي اعتراض. وكان هيطلع معاكِ تصميم أفضل. لكن أنتِ التصميم بتاعِك شكله هادي وناعم ولذيذ، وتسلم إيدِك يا ساجدة. ونيجي للحظة الحاسمة، ومين كسب معانا في تحدي النهارده. التحدي رقم 14 من السيزون التاني من استشارة تصميمات. وحلقتنا النهارده بصراحة كانت عظمة، الناس اجتهدت، الناس حاولت. طبعًا في معلومات جديدة انضافت، وديّة أهم حاجة في استشارة التصميمات، فأتمنى إن شاء الله إن أنتم ما تقعوش فيها مرة تانية. وفي نقطة بقى اللي إحنا قلناها في الأول، هتكون إن شاء الله بعد إعلان الفايزين بشكل direct، وهي عبارة عن سؤال باقوله لك: لو أنت في الموقف الفلاني هتتصرف إزاي؟ وبصراحة أنا متحمس جدًا أشوف ردودكم في الcomments تحت، فما تنساش تشوف السؤال وتجاوب عليه، عشان أنا بجد مستني أشوف رأيك هيكون ماشي إزاي، هتتصرف إزاي. طب لو لقيت حد كتب مثلًا comment مش متماشي مع تفكيرك أو فيه غلطة، قُل له في الcomments لأ ده كذا ممكن يكون كذا. اتناقشوا مع بعض، وأنا هاخش معاك في النقاشات دي بصراحة، وخلّينا نكسّر الكومنتات تحت مع بعض. وخلّينا بشكل سريع نقولوا مين اللي كسب معانا في تحدي النهارده. ويكسب معانا بالمركز التالت شخص عمل لنا تصميم فيه هدوء وراحة. بصراحة التصميم ناعم، ألوان وcoloring شكله لذيذ جدًا،
وبجد شابوه ليك يا صديقي، ويفوز معانا بالمركز التالت محمد جمعة، ألف، ألف مليون مبروك يا محمد، بجد تصميمك رايق وحلو أوي، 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 بجد ليك مستقبل يا صديقي، وركّز في التعديلات البسيطة هتفرق معاك وهتطوّر منّك أكتر وأكتر، ومستني منّك تحدياتك ووصولك للمركز الأول في حلقة من الحلقات بإذن الله. أمّا المركز التاني والشخص اللي بينافس على المركز الأول بس ما حصلش نصيب، وبجد، بجد المركز التاني والمركز الأول عاملين عظمة، كلمة عظمة ديّة قليلة، سواء كان من حيث الفكرة، سواء من حيث المجهود، سواء من حيث كل حاجة، بجد شابوه ليكم أنتم الاتنين. ويفوز معانا بالمركز التاني أحمد صلاح، ألف، ألف مليون مبروك يا أبو حميد، بجد تصميم رايق، فكرة ولا أروع، تنفيذ ولا أروع مرة تانية، وبجد شابوه ليك، بالتوفيق ليك في التحديات اللي جاية، ومستني منك تاخد المركز الأول إن شاء الله. ونيجي للمركز الأول والشخص اللي بيقفّل التحدي ويقول لك الحلقة رقم 14 من السيزون التاني من شوية تصميمات أنا اللي قفّلتها وأنا اللي أخدتها، وبجد، بجد الشخص ده عمل لنا تصميم فيه دِبْس كده وألوان حلوة كده والموديل نفسها محجبة كده وحاجة كده بسم الله ما شاء الله، بجد تسلم إيدك يا صديقي، ويفوز معانا بالمركز الأول محمد مدكور، ألف، ألف مليون مبروك يا محمد، بجد شابوه ليك، التصميم بتاعك تحفة وجميل جدًا، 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 وبجد مستني منك عظمة أكتر وأكتر في التحديات اللي جاية. وما تنساش تحافظ على المركز الأول، ما تسيبوش يُقع منك. ونيجي لفقرة الask بتاعتنا النهارده، وهي لو أنت دلوقتي graphic designer اتفقت مع عميل على شغلانة معينة وبدأت تشتغل فيها خلاص والدنيا ماشية معاك تمام ولسه شغال فيها، بس العميل جه قال لك والله أنا عندي مثلًا عايزك تعمل لي كمان social media design مثلًا لو أنت شغال branding على سبيل المثال، أو لو أنت شغال social media وقال لك أنا عايزك تعمل لي مثلًا logo لحاجة تانية خالص، هتتصرف إزاي في موقف زي كده؟ أو إزاي هتعملها بشكل professional إن أنت تضبط بقى الدنيا وترتّب معاه offer أو deal جديد أو هتتصرّف إزاي؟ قُل لنا تحت في الcomments وبإذن الله هاخُش معاكم في النقاشات ديّة في الcomments على الفيديو ده النهارده. وبس كده يا صديقي، لو لسه ما عملتش subscribe انزل اعمل subscribe وفعّل زر الجرس ونشوفك على خير الحلقة الجاية